تعد عملية التطريد حدثاً طبيعياً لتكاثر النحل، وتحدث عند ازدياد كمية الرحيق في فصل الربيع، إذ تبدأ بتربية ملكة جديدة تبقى في الخلية مع بعض النحل، في حين تغادر الملكة القديمة ومعها ثلث أفراد الخلية للبحث عن مسكن جديد. وفي أثناء عملية البحث يتجمع السرب، ويبقى على هذا الوضع لعدة ساعات أو أيام، إلى أن يعثر على موقع جديد للسكن. وفي هذا الوقت يمكن لمربي النحل أن يضع مصيدة لجذب سرب النحل والإمساك به. ويجدر بالذكر أنه يمكن إدارة وتنظيم أسراب النحل من خلال زيادة عدد خلايا النحل عن طريق إزالة بعض الإطارات الخشبية من حضنة مغلقة ومفتوحة، وقرص المليء بالعسل وحبوب اللقاح، ثم استخدامها لإنشاء مملكة جديدة. وتسمى هذه العملية بالتطريد الاصطناعي، وفيما يأتي شرح عدة طرق يتم من خلالها جذب النحل واصطياده. إعداد مصيدة لجذب سرب من النحل. يحرص مربو النحل الراغبون بجذب أسراب النحل التي تبحث عن مكان جديد للسكن على توفير أشكال ومواقع مختلفة لتجويف التعشيش. ويلجأ البعض منهم لصنع خلية مصيدة بقياسات ومواصفات مناسبة على أمل أن يختارها النحل كمكان للتعشيش. ومن أهم الشروط الواجب توفرها في خلية المصيدة أن تكون ذات غطاء قوي يمنع تسرب الماء للداخل. ويمكن صنع مصيدة النحل باتباع الخطوات الآتية: صنع صندوق من الخشب الرقائقي أو الكرتون المقوى، ويمكن تغيير شكله مع مراعاة توفير الحجم المناسب، وغالباً ما يستخدم صندوقاً مكعب الشكل وله مدخل، بحيث يكون طول ضلعه 38 سنتيمتر، وتركيب شبكة على مدخل الصندوق لمنع الطيور من التعشيش داخله، والسماح في الوقت ذاته للنحل بالدخول والخروج من خلالها بحرية، وإحكام إغلاق الشقوق التي يمكن أن ينفذ الماء من خلالها، وذلك لضمان بقاء المصيدة جافة ودافئة. تزويد الصندوق بإطارات ممطوطة لأن رائحتها تجذب النحل، كما يمكن وضع القليل من زيت عشبة الليمون الذي ينجذب النحل إليه على المدخل. تركيب علاقة متينة في أعلى الصندوق لتثبيته على الأشجار، بحيث يكون ارتفاعه عن الأرض نحو 5 أمتار، والحرص على أن يكون الصندوق واضحاً. ليتمكن النحل الكشاف من رؤيته، مع مراعاة تظليله بالكامل، خاصة إذا كان معرضاً لأشعة الشمس المباشرة.
لأن الحرارة الزائدة قد تسبب موت النحل، ثم الانتظار إلى أن ينجذب سرب من النحل إلى المصيدة ونقلها بعد ذلك إلى المنحل. تركيب المصيدة ومراقبتها. يمكن تركيب المصيدة ومراقبتها باتباع ما يأتي: وضع المصيدة في المكان المناسب بحذر، وتثبيتها جيداً حتى لا تتحرك، ولكن بطريقة تمكن من إزالتها بسهولة واسترجاعها لاحقاً. بعد مرور عدة أيام، تتم مشاهدة وجود النحل حول مدخل المصيدة، وهذا دليل على أن النحل ما زال يستكشف المصيدة. وإذا لم تتم مشاهدة النحل الحامل لحبوب اللقاح، تترك المصيدة لأيام إضافية. يترك النحل لمدة بعد وصول الكشافة حتى يتحرك سرب النحل. ويستقر في المصيدة قبل نقلها، والحرص على عدم تحريك المصيدة مبكراً، لأنه يتسبب في هجر النحل المصيدة والبحث عن مكان آخر. بعد استقرار النحل ينقل إلى خلية دائمة، وذلك في وقت مبكر من الموسم، حتى يكون لدى الخلية الوقت الكافي لتخزين حبوب اللقاح والعسل لفصل الشتاء. ويتم نقل الإطارات القابلة للإزالة من المصيدة إلى الخلية الدائمة ووضع النحل داخلها. ويفضل القيام بذلك في المساء أو عند نزول مطر خفيف لكي يتقبل النحل الخلية الجديدة. وصلنا أحبتي إلى نهاية الفيديو ونهاية الحلقة. نرجو منكم الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لتوصل بجديدنا لحظة بلحظة.